السلام عليكم، مرحبا بكم مشاهدين المشاهدات، نتمنىكم تكونوا بخير وعلى خير وفي احسن الاحوال. اليوم ان شاء الله غادي ندير معكم الفيديو ديال الشيب وديال الشعر اللي يطيح، القهوة والعلف. راني دايرة هنا 10 د العلفات، حرقتهم ودقيتهم وغادي نديرهم هنايا. بسم الله. ها هي هذه قرعه نديروها. هي قهوة، ها هي درت هنا جوج معالق ديال القهوة ودرت معلقه ونص ديال العلف على الكمية اللي كاينه. الشعر اللي عنده الشعر بزاف يدير بزاف، واللي عنده الشعر قليل يدير قليل. ها هو الماء الطايب. نديرو هنا نخلطو، هيا نخلطوها مزيان حتى تخلط العلف مع القهوة والماء الطايب، ونديرو لها حمام مريم، نديروها واحد 7 ايام في البلاصة فيها مظلمة حتى تطلق، ونديروها نصفيوها ونديروها في البخاخ. منين نبغيو ندوشو يدهن بنادم الشعر ديالو. ها هي هكاك. نتمناو هادشي يعجبكم وتعاونونا بالجيمات والكومونتيرات وتشاركونا مع احبابكم وصحابكم وما عز عليكم، وربي معينا ومعين الجميع.